صباح الخير وصباح الفل للناس الكل، مرحبا بكم في حلقه جديده من روبريك لايف ستايل في ايميسيون الماتينال. اليوم ما معناش ماركه تونسيه، اما معنا ان بروجي اللي هو الهدف نتاعو يعرف بالماركات التونسيه والصنع المحلي. ما نحاولش اني نحكي اكثر من صاحب المشروع. كانت هذايا تقديم صغير. انا فرحانه برشا اللي معايا منصف برجب صاحب لا بلاتفورم ولا المشروع اللي هو كارتاج. صباح الخير منصف. عسلامة حبيبة. شنو احوالك؟ عايشك. ماتينال ولا لا؟ ماتينال بالطبيعة. ديما ماتينال. ديما ماتينال. نكلمك تقول لي هاني في البيرو هاني في البيرو. الوغ منصف ان فات نحب نعرف قبل ما نمشيو نحكيو على كارتاج وشنو هي كارتاج. قبل هذا الكل نحب نعرف شكون منصف برجب، شنو قريت وكيفاش جاتك الفكرة باش تعمل كارتاج؟ دونك انا اسمي منصف برجب، بديت نقرا في تونس وبعد كي شنو قريت في تونس؟ قريت في تونس انفورماتيك. بعد شاركت في بروجرام نتاع متفوقين في تونس. كملت القرايه نتاعي في فرنسا. عملت انفورماتيك في فرنسا زاده، ماستر ويب انتليجنس. وبعد كملت ماستر اون مانجمنت دي اورغانيزاسيون كرياتيف. دونك في فرنسا زاده. في فرنسا زاده. حصلت على دبلوم تاع ماستر من لونيفرسيتي جون موني وان دبلوم دو ماستر اون اي او دو سانت اتيان. بديت عملت دي ستاج، منهم الستاج الاول نتاعي كان في ستارت اب زاده في شركه ناشئه. عجبني هذاك لو موند دو ستارت اب ودو لونتربرونيا اي تو، وكنت عندي هاجس نتاع مشاريع وكل، وحبيت نبعث عندي برشا افكار. دونك حبيت نبعث برشا مشاريع. بديت بايديا تو دي وبعد كي عملت اسوسياسيون وتوا بعثت دوبي 2015 فان 2015 لونتربريز نتاعي اللي هي كارتاج دو سكوم. كنت حاب تعرف كارتاج جوستومون. انا قبل ما نوصلوا للكارتاج فما انكدوت. انا منصف تعرفت عليك في الدنيا وانت صديق قبل ما تكون معناتها شخص بروفيسيونيل معرفتنا. نذكر لي انا عشت حاجات هكا حضرت عليهم، اللي كل مره يقابلك عبد ويعرفك اللي انت كنت في فرنسا ومن الناس اللي كانوا يعرفوك قبل وانت قليبي يقولوا لك رجعت لتونس اش تعمل في تونس؟ اي ان جور اون بارلي قلت لي السؤال هذا سمعته برشا. انا باش نقول لك اليوم نفس السؤال اما قدام لو غران بوبليك في الماتينال في التاسعه. علاش رجعت لتونس منصف alors que tu as commencé le projet في فرنسا؟ اكزاكتومون. علاش رجعت لتونس؟ رجعت لتونس على خاطر نحب تونس. ونامن اللي عندنا ان بوتنسيال كبير في تونس. عندنا برشا مشاكل، اما لونتربرونور هو انسان يحب يحل المشاكل هذوما. دونك انا في المايند سيت نتاعي نحب المنتوج نتاع تونس يكون موجود ولا متواجد في اليشيل انترناسيونال، وهذا البوت نتاع كارتاج الاصلي معناتها. دونك نامن كي مش انا كتونسي يحل مشاكل نتاع تونس، حتى واحد ما ينجم يحلهم. تري بيان. دكتور تحكي لنا على كارتاج، شنو هي وكيفاش كارتاج باش تساهم انه تعرف بالمنتوج التونسي البرا اليشيل انترناسيونال؟ دونك كارتاج بدينا ان فيت نخدموا مع دي ارتيزان في تونس، في حرفيين اللي هما متواجدين في الميزون دو الارتيزانا. مشينا لهم سالناهم على شنو المشاكل نتاعهم اللي يتعرضوا لها، واكثر مشكله كانت هي الترويج نتاع المنتوجات نتاعهم. دونك احنا ليدي نتاعنا هي دو اون ريغروب نجيبوا نجمعوا المنتوجات هذوما on les liste dans une plateforme de commercialisation B2B. Mais le professionnel اللي هو l'artisan البروفيسيونيل اللي باش يشري المنتوج هذايا نكتبوا عليهم دي ارتيكل باش نعرفوا بهم، باش نعرفوا بقيمتهم. على خاطر المنتوجات اللي في تونس عندنا مثلا في السيراميك كما تراو لهنا كلهم مخدومين باليد والفينيسيون نتاعهم باليد، دونك عندهم فالور كبيره برشا. انت تتعامل في السيراميك برشا مع الكابون في الريجيون نتاعي اللي هي نابل. دونك في نابل عندنا مجموعه كبيره برشا نتاع حرفيين عندهم منتجات ياسر مزيانه. دونك هذوما باغ اكزومبل احنا روجنا البرودويات نتاع النابليه في ايطاليا في اوت اون 2017، وتويكا عندنا زاد دي دوموند في امريكا. دونك احنا في البلاتفورم نحكيو
نحكيو برشا على البرودوي بور لو فالوريزي ونحبوا زاد نعاونوا لي كوميونيتي نتاع لي زارتيزان اللي يعيشوا في لي ريجيون رورال مثلا في توجين ولا في سجنين ولا في مدنين فما برشا نساء يعملوا في زرابي ممتازين معناتها الكاليتي نتاعهم ياسر ممتازه اما ما همش قاعدين يظهروا وما يعرفوش كيفاش ils n'ont pas les moyens انهم يسوقوا ولا يروجوا للمنتوج نتاعهم دونك انتم تعاونوهم في الكوميونيكاسيون احنا نعاونوهم في الكوميونيكاسيون خاطر لو كليون فينال على ليشيل انترناسيونال لازم يكون يفهم باش يشري البرودوي لازم يفهم يعرف كيفاش تصنع ويعرف لي كونديسيون نتاع لي زارتيزان اللي يصنعوا فيه على خاطر احنا نعملوا في لو كوميرس ايكيتابل لو فير تريد دونك احنا الاوبجيكتيف نتاعنا باش الحرفي هذيك المراه تكون تخلص بالكدا والكليون زاد يكون ساتيسفاي بالبرودوي اللي باش يوصل له دونك هذايا المايند سيت نتاع كارتاج احنا نحبوا اترافير الخدمه نتاعهم هذوما الحرفيين يوليو يجينير دو لارجون باش يحسنوا من منتوجهم باش يحسنوا من حياتهم وباش زاد يشجعوا دوتر leurs enfants par exemple ولا leurs cousins باش يمشيوا للحرفه هذيا ويطوروها وتكون معناتها حاجه يعيشوا منها. منصف مقبله تقول لي احنا وانا عمري ما نشدك نهار شكون ورا كارتاج اليوم ماذا بيا لو كان نعرفوا الناس يتفرجوا فينا يعرفوا شكون ورا كارتاج فما منصف برجابه ما مش وحده. اي احنا من الاول بدينا اون ايكيب دو 4 بيرسون بداو معايا زوز فرانسيس من الاول ما كملوش مالوغوزمون هذه الباركور اللي هو طلب برشا سفل وبرشا حاجات دونك احنا اون ريستي اون كونتاكت هذوما ما يخدموش معنا توا فما اون 3 بيرسون ا بلان طون سور لو بروجي فوزي والفا اللي نحييهم بالمناسبه على خاطر احنا فريمون ان جروب دو ترافاي سوليد اللي il partage les mêmes valeurs على خاطر on a une mission donc les valeurs de Carthage elle est partagée entre le groupe du travail c'est bien ça donc الناس اللي يتفرجوا فينا اليوم باش تقول لهم surtout les jeunes entrepreneurs على خاطر Carthage c'est un projet est-ce que نجموا نقولوا على Carthage start-up déjà Oui, Carthage elle est encore une start-up على خاطر احنا تويكا عندنا نخدموا عامين وشويه قاعدين نحاولوا باش نطوروا من البلاتفورم هذه نتاعنا على خاطر اون بلاتفورم تكنولوجيك elle demande beaucoup de techno tu vois donc احنا نطوروا à chaque jour في المنتوج نتاعنا وقاعدين زاده نحاولوا باش نطوروا المنتوج نتاع الحرفيين اللي نخدموا معاهم. انتم تمشيوا للحرفيين ولا هما يجيوكم؟ فما اللي يجيونا وفما اللي احنا نمشيو لهم. اللي يحبوا يتفرجوا فينا توا ويحبوا يكونتاكت كارتاج كيفاش ينجموا يكلموكم؟ يدخلوا على السيت وفما لي كوردوني نيسيسير بور نو كونتاكتي. مرحبا بكم الكل. كلمه منصف برجب للناس يتفرجوا فينا وللعبيد لي جون اللي يحبوا يكونوا عندهم ستارت اب ولا يحبوا نهار يكونوا انتربرونور. Le parcours نتاع un entrepreneur c'est un parcours difficile qui demande beaucoup de souffle ou برشا خدمة. Donc pour être un entrepreneur, il faut travailler et les résultats ils viennent quand on travaille. Donc c'est ça. Merci beaucoup منصف برجب. Merci للبروجي كارتاج هذيا وللفكرة هذيا. أنا نحب نقول لكم اللي عنده حل ما يكبش فيها كونسومي تونيزيان واليوم كان ضيفنا عبد من العباد اللي يشجعوا برشا إن نكونسومي تونسي وإن نعرفوا بالمنتوج التونسي البركة.